اول باك اب من BYD سوبر هايبريد مع فخامه داخليه اكنك راكب سيدان بالظبط، مع سهوله الوصول للصندوق علشان التحميل، وبسعر اقل من كل المنافسين 159 الف درهم اماراتي. BYD شارك 6 العضلات الصينيه. BYD شارك 6 بموتور بنزين 1500 سي سي تربو بلاج ان هايبريد بموتورين كهرباء، واحد على العجل الامامي وواحد على العجل الخلفي، بتبقى اول ويل درايف بقوه 320 كيلو وات، والمنظومه دي كلها بقوه 430 حصان و650 نيوتن متر من العزم. على الشمال هنا بيكون مكان التانك بتاع البنزين، وعلى اليمين هنا بيكون مداخل الشاحن البطيء والشاحن السريع، وباقي قد ايه شحن في البطاريه. ليد بار امامي عملاق على الوش كله من فوق وبيلف وينزل تحت الفوانيس، وفتح باب الصندوق هنا بتدوس دبل كليك عشان تفتح الشنطه بالشكل ده، بس لما تيجي تقفلها هتلاقيها تقيله جدا. الدركسيون بتاع العربيه هنا تحسه معمول لمعده كبيره مش لعربيه عاديه، ومن تحت الجزء ده بيكون منفصل عن باقي الدركسيون. على الشمال في درايف مودز ايكو نورمال وسبورت، في الانمطه بتاعت الطريق اللي انت ماشي عليه، مادي لاند، ساند لاند، سنو فيلد، ماونتن. شارك 6 طولها 5 متر 45 وعرضها متر 97 وارتفاعها متر 92 وقاعده عجلاتها 3 متر 260 وخلوصها الارضي 23 سم. والمنظومه دي معاها بطاريه بليد باتري 29.58 كيلو وات ساعه، بتمشي العربيه 520 كيلو متر في الشحنه الواحده، مع تقنيه DMO من BYD اللي هي دايناميك موتور اوبتمايزيشن، بتدي سرعه استجابه واداء اعلى، وكمان بتدي مدى اكبر في الكيلومتر، مع مصفحه اماميه كامله من قدام علشان تطلع اوف رود وانت مطمن. وتحت الكبوت بيكون مكان الموتور ال 1500 سي سي تربو البنزين، طبعا ده بيكون هايبريد مع موتورين كهرباء، جنوط رياضيه مقاس 18 انش 2 تونز مع كاوتشات 265 على 65، اناره LED خلفيه بتصميم قوي وحجم ليد بار كبير جدا. ده مكان نقل الحركه على الار والان والدي، وزرار الباركنج بيكون في النص، ومكان تخزين فيه شاحن وايرلس 50 واط مع مكان للتبريد. شاشه ترفيه بمقاس 12 انش و8 بتروتيت بالطول وبالعرض، وفيها ابل كار بلاي واندرويد اوتو وايرلس، مع شاشه عدادات LCD 10 وربع انش بتبين على الشمال المدى بتاع شحن البطاريه والمدى بتاع شحن تانك البنزين. طبعا هي الموتور البنزين بيشحن البطاريات الكهرباء، او ممكن تحطها على الشاحن عادي وتشحن البطاريات. تانك البنزين بتاع الشارك 6 هنا بيكون 59 لتر. استهلاك الشارك 6 هنا 12 لتر فاصلة 8 لكل 100 كيلو متر، والتانك الواحد بيمشي العربيه 520 كيلو متر. طبعا اضاءه العالي والواطي بتكون LED، والاشارات بتشتغل بالشكل ده، وكلمه BYD الومنيوم بحجم كبير على الشبكه من قدام. نظام التعليق الامامي هنا دبل ويش بون، ونظام التعليق الخلفي دبل ويش بون، والسقف هنا بيكون عليه روف راك، وطبعا بيكون في شارك انتن على السقف. اضاءه ليد على الجنبين في الصندوق علشان تشوفه انت بتحمل في العربيه، مع مخارج كهرباء في الشنطه 220 فولت لكل واحده. وفي جنب الكونسول هنا بيكون في مسكتين مقبضين كبار عشان لما تدخل اوف رود، والمكان ده قوي جدا وما فيهوش صوت تزييق او حاجه بتتهز خالص. وزن الشارك 6 هنا 2 طن 710 كيلو جرام. تسارع الشارك 6 هنا من 0 ل 100 في 5 ثواني فاصلة 7، بس طبعا هنعمل تجربه تسارع ونشوفها بتوصل من 0 ل 100 في قد ايه. والشكمان بيكون ماشي تحت العربيه كلها من الجنب، سايد ستيب جانبي علشان يسهل الدخول والخروج. والصندوق هنا بيكون مساحته كبيره جدا وبيكون عليه حمايه، وهنا كمان بيكون في حمايه ميتال عشان الازاز الخلفي والكابينه، وجنبها بيكون اضاءه الستوب الخلفي. جنبه على الشمال بيكون زرار الهيل ديسنت كنترول بتاع المنازل، وفصل وتشغيل الباركينج سنسورز، فصل وتشغيل التراكشن كنترول. وعلى اليمين بيكون التحكم في صوت الميديا والتحكم في التكييف، ده الاوتو هولد، والتيل جيت عشان تفتح باب الشنطه، والستارت بتاع العربيه من هنا، ده زرار اللي بيخلي العربيه شغاله EV كهرباء بس، او HEV اللي هي الموتور البنزين مع المواتير الكهرباء، ده زرار الانتظار. وراه بيكون في مكان لاثنين كاب هولدرز، جواه في مساحه تخزين كبيره جدا، ومخرج 12 فولت USB وSD كارد وتايب سي. نظام التعليق هنا امامي دبل ويش بون وخلفي دبل ويش بون، ونظام التعليق هنا هتحس ان هو ناعم جدا ومريح جوه الصالون، مش زي بقيه العربيات البيك اب بتكون ناشفه شويتين. الدخول للكنبه الخلفيه هنا سهل جدا بسبب السايد ستيب اللي على العربيه من الجنب. مساحه رجلي ورا الكراسي كويسه جدا، مساحه رجلي تحت الكراسي كبيره برضو، ومساحه الراس عند السقف كبيره جدا. على اليمين في التحكم في الترفيه وشاشه العدادات والاوامر الصوتيه، وعلى الشمال في التحكم في الادابتيف كروز كنترول، كاميرات ال 360 درجه، والشاشه الوسطيه برضو. طبعا الدركسيون بيتحرك في 4 اتجاهات، فوق وتحت وجوه وبره، وده مكان الهيد اب ديسبلاي برؤيه واضحه جدا. وهنا مكان هوك عشان لو هتركب مقطوره، وده مكان توصيل الكهرباء بتاعتها. على الشنطه من ورا بيكون اللوجو بتاع شارك 6، وعلى الشمال اللوجو بتاع تقنيه DMO، وهنا بيكون مكان المروحه بتاعه التكييف الخلفي، وتحتيها هنا بيكون في مكان تخزين، وهنا مخرج USB وتايب سي. والكنبه الخلفيه هنا خاماتها بتكون زي قدام بالظبط، وبيكون فيها مسند وسطي في مكان لاثنين كاب هولدرز. بالنسبه للامان، الشارك 6 واخده 5 نجوم امان في اختبارات الاي ان كاب الاوروبيه، اللي هي اختبارات استراليا ونيوزيلندا، فيها 7 اير باجز، وفيها كل انظمه الاداس،
فيها كل انظمه الفرامل طبعا والمساعده على القياده. وخامات التابلو من فوق كلها بتكون جلد بجوده عاليه جدا. خامات الابواب كلها من فوق جلد، والمنطقه دي جلد بس يكون فيه خدوش، والمسند كله جلد، وخلفيه المسند كلها جلد، وباقي الباب من هنا بيكون بلاستيك ومن تحت بيكون بلاستيك. مساحه التخزين هنا في الباب كبيره تشيل ازازه كبيره. مرايات جانبيه فيها NFC علشان التحكم من الموبايل، والمرايات بيكون فيها كاميرات 360 درجه، والمقابض هنا بيكون فيها كيليس انتري. كراسي جلد فخمه جدا عليها شعار BYD، والكراسي كلها كهرباء وفيها تسخين وتبريد في الكرسيين اللي قدام. وقدام الراكب الامامي هنا في مكان تخزين ممكن تمسك فيه، وتحت هنا بيكون مكان الجلاف بوكس. والشماسات هنا بيكون فيها مرايات واضاءه LED. المرايه الوسطيه هنا فيها تعتيم ذاتي اوتو دام، ده مكان الجراب بتاع النضاره، والاضاءه بتاعت الصالون بتكون تاتش على الجنبين. BYD شارك 6 هتلاقيها موجوده عند وكاله الفطيم في ابو ظبي والعين ودبي والشارقه وراس الخيمه. انا ماجد جاد وبحاول افرجك على العربيات بطريقه سهله. لو عايز تشوفني مره تانية يا ريت تعمل لي فولو. سلام.